كلمة بعدها ما سمعتهاش. أنا برضه كده، ده سببه إيه يا دكتور؟ لأ، هو بيتكلم على حالة هنا اللي هي يعني الحالة البسيطة منها الشخير. أوكي. مش في ناس أمّا تيجي تنام بتشخّر؟ آه، كتير يعني. طبعًا، أسبابها كتير أوي. كتير. فإيه، أمّا بتتطور عملية الشخير دي بتؤدي إلى حاجة اسمها انسداد التنفس أثناء النوم، نعم. اللي هو الواحد يشخّر، يشخّر وبعدين ينقطع النفس خالص، سلِّم يا رب. فالناس تتخض ده حصل له إيه، طبعًا. ثم يبتدي يتنفس تاني وتتكرر هذه الدورة. دي اسمها انسداد التنفس أثناء النوم. ده بيبقى ليه عدة أسباب، إحنا إمم. طبعًا بنبتدي من فوق لتحت، هنشوف الأول إذا كان في انسداد في الأنف، إذا كان طب في حاجة. هو قال له عندك ما شد، أنا هاقول محتاج أهو، هاقول قُل لنا حاضر. طيب. بابتدي من فوق لتحت، هنشوف آه، الأول الأنف سالكة والّا مش سالكة، لأن لو سالكة هيتنفس منها وما يحتاجش إن هو خلاص. يتنفس من بُقّه إمم. ويحصل الشخير ده. إذا سالكة وننزل تحت بقى نشوف اللي موجود في الحلق. إمم. في أحيان كتيرة في حاجة اسمها ترهُّل سقف الحلق. إمم. ترهُّل سقف الحلق. سقف الحلق ده اللي هو بيفصل ما بين الأنف وبين الفم، إمم. وبيتحرك وفي جزء صلب وجزء رخو. إمم. الجزء الرخو ده بيتحرك لفوق وتحت عشان يقفل ويفتح. إمم. إذا حصل إنه تقل زيادة فهيبقى نازل لتحت زي ما تكوني شدّيتِ ستارة لتحت، فيسبب الشخير. زي ستارة لتحت. إمم. فالهوا وهو داخل من فوق اللسان بدل ما يلاقي مسافة فاضية يخش منها، إمم. هيلاقي حاجة ستارة قصاده هيهزّها تعمل صوت اللي هو الشخير. إمم. ف لو هي الحالة كده فعلًا، بيبقى في بعض العمليات لشد إمم. سقف الحلق، بس قبل ما نفكّر في العمليات، من أهم أسباب ترهُّل سقف الحلق إمم. زيادة الوزن. إمم. يبقى أمّا يا أستاذ بيحصل محمد لو وزنك زيادة لازم تنزل لو قبل ما حصل تعمل إنه العملية. زاد الوزن إمم. في الفترة الأخيرة، زي ما بيتكوّن الدهون وبتملى جدار البطن مثلًا، بيتكوّن برضه دهون على تحت الغشاء المخاطي بتاع سقف الحلق، فيتقِّله، إمم. فينزل لتحت زيادة. إمم. فده طبعًا بيؤدي نعم. ممكن أوي لو خفّض الوزن بتتحسن الحالة. نعم. إلى جانب برضه في حاجة تانية، مش شرط يبقى العلاج جراحي. إمم. في بعض الناس مش عايزة الجراحة، إمم. في بعض الناس غير قابلة للجراحة لحالات تانية، إمم. فده بنستعمل جهاز بيساعد على التنفس أثناء النوم، بيبقى إمم. محطوط جنب العيان أو جنب الشخص، يعني مش عياننا، دي بتحصل إمم. لناس كتير. بيتحط له عشان بيتحط يتنفس كويس. وليه ماسك، ليه زي كمامة كده أهو، بتتحط أثناء النوم، تقوم تدّي الهوا بضغط يساعد المريض أو فما الشخص على إنه يشخّرش. ياخد الهوا. لأ، هي الأهم مش الشخير. لأ، الأهم الأهم الشخير يا دكتور، ده كده الزوجات كلها هتروح تشتري الجهاز ده. الأهم من الشخير انسداد التنفس أثناء النوم. ما هو الشخير بيؤدي إلى الانسداد أثناء الانسداد ده بقى يرفع الضغط ويعمل طبعًا. جلطات ويعمل حاجات. طب سؤال بقى، اتفضلي. الجهاز ده بيمنع الشخير والّا ما بيمنعوش؟ ما هو هيبقى مكتوم خالص. هيمنع الشخير والّا مش هيمنعه؟ أيوه، أيوه هيمنعه. هيمنعه. هتشوف دلوقتي الإقبال الشديد من الزوجات. مع طيب. طيب كان معانا شيماء، بس حاولي تتصلي بينا تاني يا شيماء. عايزين نعرف بقى وظيفة